السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نعملوا reaction على ال track ديال مغربي ديال دومينو. So let's go. يا انت كتشوف اخاي كلشي بغرط عينك واضح، ما بقى ما يتخبى عليك. مغربي في خوتو فاضح، مغربي مقودة عليه مع الموت كيحلم يتساطح، مغربي مقودة عليه مع زمان عايش كيتناطح. مستقبلنا مجهول، مستقبلنا فينا كاره، شكون غيداوي النفوس اللي عاش اليوم مات البارح. حكم علينا الظروف، مغربي عقلو سارح، غير مدرمي فحال الحمير. سمحولي ويلا نطقت القاصح، حقنا ساكتين عليه فحال اللي زعما كلشي من الخير. خصني نعاون يما وبا وصداق الخاي كبير، غدا يمكن نكبر ولا حتى انا نموت صغير. ما كان فايل بوالو حيت بصح العمار قصير. انسان يقول لي علاش كتقول صافي بركة، ابو بكر كملت الحياة ما بقات فيها بركة. درويش في زناقي حافيا مد يدو يطلب صداقه، وهاد الناس صانعين كامل. ما مشاو لي الكلمات، فهمتي، جبرت ما نقول داكشي. تقون تبارك الله عليه. بوس مع اليهود عاملين شراكة. بغيت غير نطالب حقي اللي ماشي صعيب، مغربي عايش في وسط بلاد وحزين، في وسط بلاد وحزين. قاتل لما زماني وحيد، ما قراني استاذ ما دواني طبيب، في وسط بلادي عايش انسان غريب، انسان غريب. دابا وعينا عرفنا حقنا كي ياكلو براني، خص نطلب مطالب بسيطة كنعبر بلساني. كنشوف شباب مغربي كيتحكر قدامي، تقطعوا بيا الحبل كتبان لي غير الغربة في منامي. ناس الحوزة دي سنين وما كيقاسيو، génération حالة ما يؤوس كي بغيتينا نديباسيو. جيل مور جيل في الماروك كاملين عندنا نفس المصير، جيل مور جيل في الماروك كاملين عايشين بنفس الضمير. ما عطاونيش شي حق. كنظن ما كاينش شي واحد اللي اونسي هاد الهضرة اللي كيقول، زعما كيوصف داكشي كيما هو اللي كيعيشو اي واحد. بنفس couleur ديال الفيديو، كنظن ان كلشي كيشوفها ابيض وكحل. حقي بيدي ديتو صحة، من داخل ضرب تمارة طاقلي zéro راحة. كل نهار كنفيق كنشوف شي ناس والله ما مرتاحة، كل نهار كنفيق كنشوف شي ناس خاصها غير تنتحر. معذبين كيشوفو كلشي كحل امال تبخر، على وجاه الوالدين واخا مظلوم باقي صابر. كيخدمو سياسة القمع بالتقرزة وبشر، راه حب الوطن في القلب حتى نبقى بار. بغيت غير نطالب حقي اللي ماشي صح. دابا حيت الناس كتخلط بين حب الوطن وحب الناس اللي مسؤولين، donc ما كاينش شي واحد كنظن كيكره الوطن و vraiment المغرب من احسن الدول من ناحية ديال الناس ديالو، البيئة، التعامل. المهم زعما تعطيك واحد الطفولة، واحد العيش واعر، ولكن في الحقوق وفي المسؤوليات اللي على دوك المسؤولين انهم يوفروا لنا، هنا كنرجعوا لاكفس دولة كاينه في الكوكب. مغربي عايش في وسط بلاد وحزين، في وسط بلاد وحزين. قاتل لما زماني وحيد، ما قراني استاذ ما دواني طبيب، في وسط بلادي عايش انسان غريب، انسان غريب. Old school track واعر. عرف كيفاش يدخلنا لذاك ال mood. ما track كامل ما قدرت نقول حتى كلمة لانني بقيت كامل عاجز. المهم هذا اندل كيدل انه عرف من جميع النواحي انه يخدم ال track ويعيشنا معاه ويعبر باللسان ديالنا على داكشي اللي كيدور من داخل عندنا كاملين. Donc كانت هذه ال reaction ديالنا. او تشاو.